أنا بعد تغير كده. إذا خيبة. هذا كمان هذا بتنوي. نحبشة. أنا أخذ تفتني. أنا سيفتون كل سكرت. وتكلم مثلا لا تلون حدث. واش فون قال غير كذا عباس سويس مسيتي زعما عطنا خاري خيخي بي اوتوماتيك هذا وين ده فردي ده قبض بري طوعنا طعان اكو زاد ولا بده بس بس من صاير نحزو سالي كان هذا من هذا زعما وارد سبق يشقرا عجبون خطوة كل شبابي هذه ذكرت مريم إلني أبراهيم يوم ولد إبراهيم ولد ميكائيل لن تسمع لك مريم من ولاية أملاك وتقول العالم لن تسمع لك مريم من ولاية أملاك وتقول العالم